السلام عليكم. هذا الفيديو موجه خاصة الشعب المغربي، تحية زعما من أعماق القلوب وزعما من أعماق البحار ومن فوق السماوات السبع وتحت الأراضي السبع. ترى واحد الشعب راه واعر، راه ما كاينش بحالو. حتى في الصباح كتلقى القرآن والدعاء، عاد وصل 12 ويقلبها مزيكا، ويقلبها لك شرقي غربي كلشي. يجي الليل عاوتاني تلقى السيد تبارك الله منو اوروبا. وترى والله ما فهمنا والو، واش انا normal ولا ماشي normal؟ حتى انا ما فهمت والو. تمشي الجامع تلقى عامر، تمشي للبار تلقى عامر، تمشي للسوق ما عرفناهم اش من ديانة شادين. خوتي لا خرج شي دين جديد قولوا لينا، الله يرحم الوالدين نتبعوه حتى حنا معاكم، راه ما بقيناش عارفين. تحية الشعب المغربي اللي كيطلق ليا صوره البقرة في الصباح، عاد كتوصل 12 حيده. مصطفى الله يرضي عليك طلق ليا واحد شوية القران الصباح هذا، الله يرضي عليك.